بيه إيه. وظليت اصيح. اكو دورية مال شرطة، الضابط حلو. قال شبيج ما ادري شنو. اقول لك خويا شبيج انتي، ايش محتاجة؟ قلت له خويا هذا تجاوز علي وتحرش بيه. بعدين هو الضابط باوع علي قال انتي لابسة بنطلون قصير، خلفيتي كبيرة، وهذا الشاب من حقه يتحرش بيك. حلو. المهم قال خيتي ايش محتاجة، هذا رقم تليفوني. درب الخوي تعال. اي درب الخوة. المهم خابرني يوم من الايام، صار صديقي. حلو. قال انا وياك نقعد بشقة وما ادري ايش. قعدنا انا وياه بشقته. الساعة 10:00 قعدنا نشرب. الساعة 12 كانوا يطبون اثنين ولد اصدقائي، كانوا يسوون علي، لاز. سووا علي كبسة، ثلاثتهم وضربوني، وواحد سو بالحليق. استرشي الحبوبي. اي، واحد بالحليق، واحد بالاذان، واحد حتى ببطاطي. صرتي مقبرة المخابر. دمروني دمار. يا ويل حالي. قعدت الصبح قمت امشي الصفح وانا خلفيتي كبيرة، دعاني سود علي. شباب ضغطونا الزاد الفوق. شباب الكل يضغط الزاد الفوق. وكتبونا رقم 5. الكل يضغط الزاد الفوق. على مود اسولف لكم السالفة الثانية. سولفي لهم. بعد المهم راح اسولف لكم السالفة الثانية. عليكم السلام. صوتي واضح؟ صوتي واضح؟ كلش واضح. اكو تكرار؟ لا ماكو. ما ادري انا اسمع تكرار. نورك قلبي حياك الله. نورك حمودي جديد.